تفتكر إيه اللي يخلّي مريض المسالك البولية يخف بسرعة ومريض تاني ياخد وقت؟ بعض أمراض المسالك البولية بيُساء تشخيصها أو ما بتتشخّصش بدري نتيجة اختلاف أو تعارض أعراض الآلام أو مشاكل المسالك البولية مع بعض أعراض الجهاز الهضمي، وللأسف الموضوع ده ممكن يتفهم على إنه مثلًا تعب في القولون أو آلام نتيجة التهاب في المعدة أو مشاكل تانية في المرارة، في حين إن ممكن ده يكون نتيجة حصوة في الكلى أو حصوة في الحالب. لذلك دايمًا لازم التشخيص يبقى بأسرع وقت ممكن، والمريض لمّا يحس بأي آلام في الجهاز الهضمي أو في البطن عمومًا يبحث عن تشخيص للموضوع ده، ولو اتضح إن هو من المسالك البولية يتوجه مضبوط للمختص بالموضوع ده. بالإضافة لكده بعض المرضى بيبقى عندهم مشاكل أخرى بتأخر النقاهة أو التعافي من أمراض الجهاز البولي في حالة التدخل بأدوية أو بعلاج زي مرضى السكر أو مرضى الضغط. كذلك سوء استخدام المضادات الحيوية وخصوصًا في حالات التهابات المسالك البولية الصديدية، لأن مش دايمًا كل الالتهابات الصديدية بتستدعي التدخل بأدوية ومضادات حيوية قوية، بل في بعض الأحيان ممكن جرعة واحدة أو بعض الأدوية اللي بتساعد على تحسين مناعة الجهاز البولي تكون هي ليها دور أكبر في تحسين موضوع الالتهابات الصديدية في الجهاز البولي، من غير ما نستخدم مضادات حيوية قوية جدًا، لأن ممكن بعد كده نحتاج المضادات الحيوية في حالات تانية والمريض يكون جسمه كوّن مناعة ضد المضاد الحيوي ده، فبالتالي ده بيصعّب شفائه وبيطوّل فترة التعافي. كان معاكم الدكتور محمد سليمان، استشاري جراحة المسالك البولية وأمراض الذكورة والعقم.